Alors, كما قلنا donc le props سميتو items list .map. Donc توا شنو باش نعمل؟ باش نمشي je vais créer une fonction اللي باش تخليني باش نمشي نكسيدي الستيت نتاعي. donc الفونكسيون هذيا par défaut اسمها donc map state to props. alors في الماب state to props شنو باش نعملو؟ قلنا اسمها map state to props. باش تاخذ state شنو باش ترجعلي؟ donc return donc الitems list اللي سميته لهنا اللي هو اسم البروبس في الكا هذا باش يمشي للستيت بوان items. donc تشوفوا شكونو state بوان items. donc باش نمشي نطلع للستيت في الريديوسر ولهنا باش نعمل افيشاج نتاع items. donc باش نعمل items فيه un tableau d'objet باش نعمل donc l'objet الاولاني باش نعمل par exemple deux objets نسمعهم. في وسط l'objet الاولاني عندي id reçoit 1 و item فيه par exemple item 1 اللي باش نافيشيه توا. donc l'article الاول l'objet الثاني كيف فيه id 2 وفيه item numéro 2 donc le deuxième article باش نافيشي هذوما الزوز. donc في display list قلتلو اسم البروبس items list اللي باش نستعملو قلنا هذه props ما عادش state و اكسيدي لي لstate point items اللي هو state نتاعي فيه init state. donc اكسيدي لي في وسط state point items وباش تفيشي لي donc لهنا باش نردها élément plus clair l'élément courant معناتها. donc باش تفيشي لي élément point item. je veux afficher ça l'item item 1 ou item 2 c'est ce que je veux afficher. كما قلنا في الماب يلزم div ياخو key الكي اللي هو id لازم يكون unique. donc باش ندخل في وسط بالاليمون كورون ونكسيدي للاي دي اللي انا سميته ديجا اي دي لهنا. دونك المره الاولى اي دي 1 المره الثانيه 2. دونك عطيتو الكي هو اليمون بوان اي دي وعطيتو باش يفيشي لي ان اليمون و ان بوطون. دونك صنعنا قلنا الماب ستيت تو بروبس نتاعنا. دونك كيفاش باش نعمل الكونيكسيون à travers connect. je vais importer tout d'abord connect من React Redux. donc React Redux وباش نجي نستعملها لهنا في الاكسبورت ديفولت باش نقولو connect باش نعطيه حاجتين. donc البارونتيز الاول باش نعيط فيه للماب ستيت تو بروبس. دونك ماب ستيت تو بروبس واذا كان عندي اكسيون نزيدها لهنا الاكسيون. سينون في الكان تاعي ما استعملتش اكسيون مانيش قادره نستعمل فونكسيون كيما لاجو سوبريسيون ما عندي حتى شيء جوست جو في افيشي مي ستيت نتاعي باش نافيشي لي ايتمز نتاعي. دونك اللي هو باش نافيشي اليمون الاليمون بوان ايتم وباش ناخذ الكي اللي هو الايدي من وسط ستيت نتاعي. دونك عملنا الكونيكسيون نتاعنا دوك امورنا واضحه. ريديوسر نمشيو نعملو طلع فوالا. دونك كيما تشوفوا اللي هو قاعد يدخل في وسط ستيت نتاعي اللي هو في وسط ستور. دونك عملنا لا كرياسيون دان ستور حطينا في وسطو دي زيليمون جوست c'est un exemple pour afficher les éléments اللي في وسط ستور باش هكاكا تفهموا بشويه يكون دونك ان اكزامبل سامبل. لهنا عملنا لافيشاج
من بعد ce qu'on va faire باش نعملو un ajout d'un nouveau élément البارتي هذيا باش نستعملو فيها l'action وباش نستعملو كيف لي بوطون تاعي delete باش نستعملو فيها زادا action. دونك هذوما نشوفوهم في الفيديو الجايه.